أي سبب ممكن يقلل من كمية الدم الواصلة للمخ ممكن يحصل معاه دوخة أو عدم اتزان. وأي مشكلة ممكن تحصل في الأذن الداخلية ممكن يحصل معاها دوار. إيه الفرق ما بين الدوخة وما بين الدوار؟ وإيه الأسباب اللي ممكن تعمل الدوخة أو الدوار؟ ده اللي هنعرفه في حلقة جديدة من برنامج وقاية. الدوخة هي كلمة عامة بنستخدمها في أوقات كتير، ممكن نوصف بيها إحساس عدم الاتزان أو نوصف بيها إحساس الهبوط أو إحساس التقل في الراس. لكن الدوار بيكون وصف الحالة بنحس فيها إن الدنيا بتلف حوالينا أو إننا بنلف في مكاننا والدنيا ثابتة حوالينا. والإحساس بالدوار ممكن يحصل من غير أي أسباب مرضية، زي دوار البحر أو دوار السفر أو دوار المرتفعات. لكن من 50 ل 70% من حالات الدوار اللي بتحصل بسبب مشكلة صحية بيكون السبب فيها هي الأذن الداخلية. وأول حالة من حالات الدوار اللي بتحصل بسبب مشاكل الأذن الداخلية هو الدوار اللي بيحصل بسبب التهاب العصب السمعي أو ما يعرف بالعصب الثامن أو العصب الدهليزي. أي عدوى فيروسية أو بكتيرية أو حتى التهابات بسيطة ممكن تأثر على العصب السمعي بتسبب الإحساس بالدوار والغثيان والرغبة في القيء. وفي بعض الحالات كمان ممكن يكون معاها طنين في الأذن. الحالة التانية من حالات الدوار بسبب مشاكل الأذن الداخلية هو الدوار الوضعي الحميد، وده بيحصل أكتر مع كبار السن بعد عمر ال60 سنة، وممكن يحصل بعد أي إصابة في الراس. وبيكون الدوار في الحالة دي بسيط جدا وبيستمر لثواني وما بيكونش معاه أي أعراض تانية. واللي بيميز النوع ده من الدوار إنه بيظهر أكتر مع تغيير وضعية الراس أو حركة الراس المفاجئة، سواء للأعلى أو للأسفل أو حتى تغيير وضعية الراس أثناء النوم. الحالة الثالثة من حالات الدوار بسبب مشاكل الأذن الداخلية هو مرض مينيير، ودي حالة مرضية بيكون السبب فيها تراكم السوائل في الأذن الداخلية، وبيكون معاها إحساس بضغط في الأذن ودوار شديد وضعف في السمع، وممكن يحصل طنين في الأذن وغثيان ورغبة في القيء. والحالة دي بتيجي على شكل هجمات ممكن تستمر مع المريض لمدة دقايق أو ساعات، وفي بعض الحالات ممكن تستمر لمدة 3 أيام. وفي باقي حالات الدوار اللي بتمثل تقريبا 30% ممكن الدوار ده يحصل بسبب مشاكل تانية بعيدا عن الأذن الداخلية، زي الدوار اللي بيحصل مع الصداع النصفي، وكمان الدوار اللي بيحصل بسبب مشاكل النظر سواء طول أو قصر النظر، وكمان الدوار اللي بيحصل بسبب مشاكل في فقرات الرقبة. أما الدوخة بشكل عام أو الإحساس بعدم التوازن فدي ليها أسباب كتيرة. من أهم الأسباب دي هو انخفاض ضغط الدم زي ما بيحصل مع ناس كتيرة في حالة الوقوف المفاجئ. والسبب التاني هو هبوط السكر أو انخفاض مستويات السكر في الدم لأقل من 60، ودي حالة من الحالات الخطيرة اللي اتكلمنا عنها بالتفصيل في حلقة قبل كده، هتلاقوا لينك الحلقة دي في وصف الفيديو وفي أول تعليق. أما السبب الثالث فهو الأنيميا، وده سبب من الأسباب المعروفة للإصابة بالدوخة عند السيدات، وبيكون السبب فيه نقص الهيموجلوبين المسؤول عن توصيل الأكسجين للمخ. وبتظهر في الحالة دي أعراض تانية زي تساقط الشعر والضعف العام وشحوب الوجه. والسبب الرابع للدوخة هو السكتة الدماغية، سواء كانت جلطة في المخ أو نزيف في المخ، وده ممكن يظهر معاه أعراض تانية زي الصداع الشديد أو صعوبة في الكلام أو صعوبة في البلع أو تنميل في جزء واحد من الجسم، وده اتكلمنا برضه عنه بالتفصيل في حلقة قبل كده، هسيب لكم لينك الحلقة دي في وصف الفيديو وفي أول تعليق. أما السبب الخامس للدوخة فهو الجفاف، فقد كمية كبيرة من السوائل الموجودة في الجسم سواء بسبب الإسهال أو الترجيع الشديد أو حتى بذل مجهود بدني كبير في درجات حرارة عالية ممكن يسبب الجفاف، وده ممكن يسبب الإحساس بالدوخة والهبوط وعدم الاتزان. أما السبب السادس للدوخة فهو عدم انتظام ضربات القلب. أي مشكلة ممكن تأثر على انتظام ضربات القلب سواء ارتفاع الكوليسترول أو تصلب الشرايين أو حتى مشاكل الغدة الدرقية، كل الأسباب دي ممكن تأثر على انتظام ضربات القلب وتسبب الإحساس بالدوخة والهبوط. علاج الدوخة أو الدوار أو عدم الاتزان عموما بيكون بعلاج السبب اللي أدى ليها، لكن ظهور بعض الأعراض مع الدوخة زي فقد الوعي أو عدم إدراك الشخص بالمكان اللي هو فيه بيحتاج متابعة طبية سريعة جدا. دمتم دايما في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.